اليوم راح اقرا لكم شيء مختلف. شلون يعني؟ يعني شايف من تريد تنسى شيء ما ينسى؟ شايف من تقول للواحد انه انا ما اتذكرك، يقول لك ليش؟ تقول له هو انا اصلا ما ناسيك حتى اتذكرك. الشاعر علي المياحي. لذلك انساها حتى ارتاح، قلت شوية وتذكرتها وكل شي ما ظل بي. انساها حتى ارتاح قلت شوية وتذكرتها وكل شي ما ظل بي. اتذكرت ضحكتها التعطل عاشور، وخدودها من الخجل وردية. عندها امتحان وتسهر وياي الليل، وازعل عليها وما تظل حنية، وتقول لي ما يهمنا امتحان الطلاب، المهم عندك كون اخذ 100. الشاعر علي المياحي. قلت لها والعباس ما تمتحنين، المثلك تحبني من الاصل معفيه. عندها امتحان وتسهر وياي الليل، وازعل عليها وما تظل حنيه، تقول لي علي ما يهمني امتحان الطلاب، ليش تزعل؟ المهم عندك كون اخذ 100. قلت لها والعباس ما تمتحنين، المثلك تحبني من الاصل معفيه. دزت لي صوره وايدها على القران، قالت لي ما اعوفك وحق راعي. دزت لي صورة وايدها على القرآن، قالت لي ما اعوفك وحق راعية. وتذكرتها من وقفوا يا الطلاب. تخلص وقتها قبال روحه او جاية، تباوع لي بس تقتل وياها النظرات. العطشان حب عندها الحبيب مية. الحلوة بيها من الخجل ما تنشاف، بس انا اشوف الغير ما مرئية. حبتني اول حب لذلك حبيت. الشاعر يحب الصورة ما نحكي. المهم هسه الوحدي وكل شي نهار، وراح الحبيب وظل فقط طارية. اللي قالت لي ما اعوفك وحق القرآن، عافتني مخنوق ويتيم الرية، راحت وظليت بحزن يومية. راحت وظلت نار ما مطفية، راحت وتركت بيا شايب مو شاب، والدنيا ركضة وعافته العوجية. من اتصل يطلع لي شامت ويصيح، شي يصيح؟ علي.